السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يا مساء الورد ويا صباح الفل عليكم، كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم علينا جميعا يا رب. النهاردة ان شاء الله يوم من ايام رمضان كده، وروتين جميل من روتينات رمضان. ربنا يجعله شهر الخير واليمن والبركات علينا كلنا اجمعين. يلا بقى حط لنا لايك للفيديو، ما تنسوش تشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش، وحطي لايك علشان يوصلك مني كل الفيديوهات الجديدة. انا نجوى معاك ودي قناتي. يلا بقى حطي لايك ونشوف ونقول بسم الله ونشوف هنعمل ايه النهارده ان شاء الله هنعمل كده يوم فطار سهل بسيط. هنعمل فراخ مع بعض. طبعا ايه، هنعمل فراخ مشويه. انا بقى زي ما انتم عارفين معايا في القناه يعني ما بنحبش الفراخ اللي هي بتبقى مسلوقه وكده، فهنعمل الفراخ النهارده مشويه. فهقول لكم على الطريقه. حطيت عندي طماطميتين وبصلتين وقرن فلفل وكام فص ثوم وليمون، وهنضربهم كلهم بقى في الكبة، وبعدين هحط عليهم كده، هعصر عليهم ليمونتين. هنضربهم يعني ايه، هنخليهم مش ناعمين قوي. انا ضربتهم في الكبة كده ضربتين، وبعدين هنحط بقى عليهم الليمون والتوابل بتاعتنا. هحط فلفل اسمر وملح و اللهم صل على سيدنا محمد، وهحط بهارات فراخ وبس كده، مش هحط اي بهارات تانية. يبقى فلفل اسمر وملح وبهارات الفراخ والبابريكا والملح، وهحط عندي دبس الرمان. هحط شوية كده حلوين قد معلقتين كده عشان ده خفيف. لو انت عندك دبس الرمان التقيل اللي هو بيدي لون قوي، حطي قللي يعني، ما تحطيش كتير. تمام. انا حطيت عندي ايه معلقتين عشان ده خفيف، وبعدين عندي ايه كم برضو معلقتين كده ولا حاجة من الزبادي حطيتهم، وهحط عندي شويه من الزيت وشويه من الخل، وهقلب بقى كل التتبيله دي كده مع بعضها. بصي وانتي بتقلبي كده هتشم ريحه حلوه قوي من التوابل ومع البصل بقى والثوم والطماطم. قلبي بس كويس وامزجي كل الحاجات مع بعضها، وبعدين هنزل عندي بقى بالتتبيله دي على الفراخ بتاعتي. هتبل الفراخ عندي كلها. انا طبعا منغزه كده الفراخ بالسكينه، عامله فيها فتحات علشان تاخد عندي التتبيله من التتبيله كويس. دي طبعا انا كنت جايباها فرخه، لما بجيبها بقول للراجل عايزاها اللي هي شيش، بيقطعها لي بقى 12 13 او 11، يعني بيقطعها على حسب ما تطلع معاه. تمام. شلت منها الكبده والرقبه والحاجات بتاعتها علشان هنعمل بيها ايه شوربه للرز. تمام. هنا بقى كنت عملت السلطه بتاعتي، فكنت بوريها لكم وهوريكم ان احنا بقى هنعصج اللحمه بتاعتنا علشان نعمل جلاش، وفي نفس الوقت هنعمل في الناحيه التانية، هنعمل بقى ايه، هنشوي الباذنجان عشان نعمل سلطه البابا غنوج. طلعت تحفه جدا يعني. بصراحه كنت عاملاها اللي هو بقى واحنا في الصيام وكده، ما بتعرفيش تظبطي الحاجه قوي، بس الحمد لله كانت حلوه جدا. انا هعمل عندي كده 2 لان احنا ايه بنحبها، فهعمل عندي بتنجلتين كده يعني مش كبار قوي ومتوسطين، وهحطهم يتشووا براحتهم. قبل ما احطهم كنت نغستهم كده بالسكينه، عملت فيهم فتحات بسيطه. تمام. شوحت هنا بقى الطماطم بتاعتي، وضربت كده عندي بصلتين حلوين، ضربتهم في الكبة، وبرده حطيتهم على اللحمة. انا من نوعية الناس اللي بحط اللحمة الاول تاخد صدمة، وبعدين ادي انزل بالبصل. ما بحبش ان انا احط البصل الاول. تمام. بس كده هنزل بقى بالبصل بتاعي وهسيبهم يتشوحوا مع بعض، وهيكون برضو البتنجان بتاعي خلاص اتشوى. وهحط التوابل بتاعتي على اللحمة. زي ما انتوا عارفين برضو ما بحطش غير الملح والفلفل، ولو عندي شوية بهارات لحمة بس كده. تمام. انا النهاردة مش هحط على اللحمة بتاعتي دي مش هحط عليها طماطم، لان انا هعمل جلاش. تمام. لو هعمل مثلا اللي هو المكرونه بشاميل ولا حاجه، كنت هعمل ايه، كنت هحط شويه طماطم كده صلصه يعني معاها، بس انا مش هعمل كده عشان انا هعمل جلاش. تمام. حطيت بقى الملح طبعا خلاص، كان البتنجان بتاعي استوى ووريتهولكوا اهو. وحطيت الملح بتاعي والفلفل وبس كده. هنقلب بقى كويس وكده. خلاص العصاج بتاعي خلص، هركنه على جنب ونشوف هنعمل ايه تاني. انا يعني ايه الحاجات اللي انتي يعني اللي هي هتيجي في اخر اليوم تشغلك، لا خلصيها. يعني انا عملت السلطه الاول، ودلوقتي بعمل سلطه البابا غنوج، وخلصنا العصاج وتبلت الفراخ، يعني كل الحاجات اللي محتاجه تتبل وكده خلصيها في الاول علشان ما تاخدش معاكي وقت. تمام. جبت بقى عندي هنا في الكبه بتاعتي هنعمل بقى التتبيله بتاعت السلطه. حطيت عندي قرن فلفل حامي، حطيت اللي هما الفلفل الاحمر الناشف ده، حطيت منه برضو 2 علشان هو شطه شويه.
وحطيت عندي الطحينه، حطيت نص كوبايه من الطحينه، وهحط عندي ليمونتين كده حلوين، وهحط عندي كمان توم. التوم انا هفرمه الاول قبل ما احطه في الكبه. هحط كده ايه شويه توم، يعني مثلا 7 فصوص توم ولا حاجه. هحط شويه ملح. هنحط ايه تاني؟ هنحط شطه بقى، وهحط شويه كزبره. بس كده. هنضرب بقى دول مع بعضهم الاول مع نص كوبايه ميه، وبعدين هنزل عليهم بالبتنجان اللي انا قشرته وخليته ايه ما فيهوش اي حاجه خالص. قشرته كويس، اهم حاجه سيبيه يبرد شويه علشان تعرفي تقشريه ويطلع معاكي بكل سهوله. تمام اهو ضربتهم بقى كده كويس، وبعدين هنزل عندي بالبتنجان بتاعي اهو. هنزل بقى عليهم وهي الكبه ايه هتضرب كله مع بعضه. ما تضربيش كذا مره في الكبه علشان يعني ايه تخلي معاكي القوام يبقى تقيل مش خفيف. لو انت بتحبي بقى القوام خفيف براحتك عادي، زودي شويه ميه وهتبقى خفيفه معاكي وكويسه. ضربنا بقى كده كويس اهو، شايفين القوام تقيل جدا، فانا هزود شويه ميه صغيرين، يعني بالظبط بق ميه وشويه من الزيت عشان ما احطش الزيت على الوش، فانا هزود شويه كده ايه من الزيت. تمام زي ما احنا شايفين بقى قوامها اهو تحفه جدا وجميل وطعمه حكايه. هجيب عندي بقى شويه من البقدونس او الكزبره او الشبت، اي حاجه موجوده عندك شويه كده وقلبيهم معاها، وبعدين حطي شويه على الوش. بيدي بقى طعم تحفه. الشبت بالذات ده كان شبت وكزبره مع بعض، بيدوله طعم تحفه جدا. بس كده نحط بقى شويه نزين بيهم وكده خلاص. خلصت السلطه التانية معايا. هشيل بقى السلطه دي والتانية هحطهم في التلاجة كده لحد ما ايه ما نجهز باقي الاكل. تمام هنا بقى كانت الوقت عدى، كانت تقريبا الساعه 5. فقلت بقى ندخل بقى الفراخ بتاعتنا الفرن. حطيت كده في الصينيه بتاعتي من تحت فرشتها كده بالبصل، وبعدين هاخد الفراخ بتاعتي كلها احطها كده واسويها. والناس اللي ما بتحبش تحط بقيه التتبيله مع الفراخ ما تحطيهاش، انا بحب احطها لان انا بحط الفراخ عندي في الفرن البلدي. فالفراخ يعني ممكن ايه تتلسع منك الصينيه من تحت بسرعه، فانا لما بحط التتبيله دي بيبقى فيها صوص كده وبتبقى حلوه. تمام دخلنا بقى الفراخ الفرن وخلاص. نبتدي بقى ان احنا نعمل هعمل رز بشعريه. كان ممكن في الوقت ده ان انت تعملي رز اصفر او اي حاجه لان احنا عاملينها زي مشويات، فلا انا يعني الولاد بيحبوا عندي الرز ده، فقلت ايه طبعا كل واحد بيعمل الحاجه اللي تناسب بيته. عملنا بقى رز بالشعريه كده اهو. اول ما الشعريه اتحمرت معايا نزلت بالرز احمره شويه، وبعدين نسويه على النار هاديه. تمام كده هوريكم بقى الشوربه اللي انا عملتها من اهي. شايفين الشوربه حلوه جدا وتحفه، كانك بتسوي فراخ برضو او بتسوي لحمه، بس انا سويتهم باللي هي الايه الحوايج بتاعه الفراخ. تمام كده خلاص اهو. كان الرز بتاعي استوى، وكنت بوريكم الفراخ كمان طلعتها من الفرن كان فيها صوص كده وتحفه جميله. يعني الصوره كمان مش مدياها نفس الشكل والحلاوه والطعم اللي انا كنت شايفاها. هنعمل ايه بقى؟ كان اخر حاجه معايا هنعمل ايه؟ هنعمل الجلاش. تمام طلعت بقى الجلاش كده. هو بصراحه ما كانش راضي يفك معايا لان انا جبته متاخر، وكنت يعني ما كنتش هلحق اعمله بصراحه. كنت هقول خلاص مش هعمله، بس حطيته كده ايه تحت النار بتاعه الفرن اللي هي لما كنت مشغله الفراخ، فك معايا لان انا ما عنديش مايكرويف. تمام دهنت بقى الصينيه بتاعتي كده من تحت بسمنه. اديني بقى حته زبده كده حلوه تكون ايه تقيله عشان ما يلزقش منك. وبعدين هحط بقى الطبقات بتاعتي. هنعمله جلاش عادي جدا ان شاء الله. هعمل معاكم الجلاش اللي هو البوريك اللي هو الصوابع. هعمله معاكم بطريقه حلوه جدا وهيبقى تحفه ان شاء الله. هوريه لكم، انا عملته قبل كده وطلع جميل جدا، وهوريه لكم ان شاء الله في فيديو تاني. هحط بقى بين كل راق والتاني كده ايه سمنه. السمنه دي عشان انتوا شايفينها كده لونها اصفر جامد، هي سمنه بلدي بس انا حاطه معاها كركم فمديها كده ايه بيديها لون اصفر كده وبيخلي معاكي الاكل لونه حلو كده. تمام حطينا بقى كده ايه طبقتين، وهبتدي ان انا بقى انزل عندي باللحمه. هسوي اللحمه في النص، وبعدين احط باقي الطبقات. عايزه تحطي بقى في المرحله دي عايزه تحطي جبن حطي، بس انا بصراحه كنت هحط وكنت مجهزه جبن جنبي، بس انا نسيت ان انا احط في النص، فهحط من على الوش كده لما اخلص الصينيه كلها. تمام كده
كده خلاص بقى كنت دهنت الصينية كنت خلاص يعني حطيت باقي الطبقات، وهندهن بقى الوش واقطعه وبعدين نحط عليه الجبن. تمام كده قطعته بقى. التشريبة بتاعة الجلاش عندي انا هحط بيضة وهحط عليها كوباية من اللبن، ولو عايزة تحطي لبن ولبن وشوربة يعني مرقة عندك ما فيش مشكلة خالص حطي، بس انا كان متوفر عندي اللبن فحطيت بيضاية ورشة من الملح ورشة من الفلفل ورشة بسيطة برضو من البيكنج باودر اللي هو ربع معلقة مثلا صغننة، وهقلب كله مع بعضه وبعدين انزل عليهم باللبن بكوباية من اللبن. هي الكوباية بتبقى مناسبة جدا للصينية دي. انا هقلب بس كده في الاول شوية من اللبن مع البيضة عشان ما يبقاش في عندي اي تكتلات خالص، وبعدين هنزل بقى بالكمية كلها بتاعة اللبن وهسقي بيها. تمام كده. اهم حاجة يدخل على نار عالية في الفرن، و يعني ما تولعيش الجوانب قوي او الشوايه، يعني لو انت عندك شوايه يدخل على نار عاليه في الرف اللي في النص، وبعدين تولعي الشوايه في الاخر خالص. تمام. شربنا كده الجلاش اهو خلاص، وهدخله بقى الفرن وهوريكم شكل الفطار بتاعنا. يا رب يعجبكم او تكونوا استفدتوا وخدتوا اي وصفه من الفيديو، وان شاء الله ربنا يجعل رمضان كده شهر الخير علينا كلنا يا رب. يلا بقى ما تنسوش تحطوا لنا لايك للفيديو ولايك للجلاش الجميل ده. يلا هوريكم السفرة اهو زي ما انتم شايفين، ده كان فطارنا، واسيبكم بقى في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.